يا شباب تعالوا معنا اليوم نعمل بيتزا صغيرة أو سامبل، أو هي البيتزا عادية اللي بتاكلها مرتي. احنا بالنسبة لنا سامبل صغيرة. بلش بطنجرة وشوية بصل مع زيت زيتون مرتب من الضفة، بتحطه مع رب البندورة ومية مغلية، بتبلش تحرك فيه. وهنا نعمل فيها اللي هي الصوص تاعتنا، بتخليها بتبلش تحط فيها ملح، زبط الملح هيك، شوف ما أحلاه. بعدين شوية فلفل، بعدين شوية تومة، بودرة تومة، وريحان برضو منشف، وأريجانو بعرف شو اسمه، منشف. لاحظ الحلزونين قاعدين على الشمال طلعوا عليك، ما إلهم أي داعي هون، بس لازم نبين. اختفوا، سبحان الله يا أخي، أبصر وين راحوا. بعدين نبلش هون العجنة. طبعا السكر الصحي أو السكر العادي مع الطحين، شوية ملح أو السكر العادي، برضو الملح لازم يكون صخري أو بحري أو صخور عادي. وبعدين شوية خميرة، بعدين بيكنج باودر، بلش حرك فيه وهو ناشف. زت فيه اللبن، زت فيه المي، زت فيه زيت زيتون لحتى تطلع زي دائما يا شباب. شو تطلع الشعرة من العجينة. لفه، خليه يرتاح، حطه 37 درجة تقريبا بالفرن. إذا كانت درجة حرارة خليه برا، ما في إشكالية. هديك مرة اكتشفنا إنه إذا كان وضع حراري بتخليه برا. حط زيت زيتون على الكاونتر تبعك وبلش قسم فيه الحجم المناسب. احنا عملناه هون 32 حبة، حبة بتضرب حبة أو حبة بتنطح حبة. طبعا زي ما قلنا لكم في ناس بيحبوا البيتزا هات هدول يكونوا أكبر، بس كنا رايحين على الشط مع الشبيبة، حبينا كل واحد ياخد الحبة بدون ما يحط ايديه على الباقي. حط شوية قماش، ريحه نص ساعة ساعة ما في إشكالية، وبلش رق فيه بهذا المرق اللي لساتنا بنستعمله لسبب أو لآخر. اكتشفت أنه يمكن السبب أنه كتير صغير الكاونتر، والله أعلم. بعدين تمسك الصوص اللي عملناها فريش طبعا، بلش تحطها على كل حبة بيتزا صغيرة. شوف محلى، يعني بشهي تطلع عليه هيك. إذا اللي بيحب يحط خضرة تفضل، احنا بنحب نحط شوية فلفل أخضر حلو. في ناس بيحب يحط فلفل شوية بشعط. في ناس بيحب يحط ساسج حلال طبعا يا شباب. في ناس بيحب يحط زيتون. لاحظ هذا الزيتون شوية على أحمر، كتير كان طعمه أزكى من العادي، بس تقدر تحط أي نوع من الزيتون صراحة على البيتزا تاعتك. ونحب نحط عليه حتى الذرة، مش كل الناس بيحبوا الذرة، احنا بنحب الذرة كعيلة فحطوا عليه. طبعا آخر إشي بنحط الجبنة. هون موزاريلا بنجيبها جاهزة طبعا، بس ممكن في يوم من الأيام رح نقاطع الجاهز ونجيب البقرة طوالي، تحطها 225 درجة 10 15 دقيقة. هيني عم باكل شوية لقم بس أتأكد من يعني إذا كان زاكي ولا مش زاكي النوعية. رحنا على البحر زتناها للشباب، طبعا مسكوها التهموها التهام، اظني ما خلوا لي ولا حبه لما وصلنا على البحر. كنت منيح والله صدرني اني كنت ماكل ودايق، لانه شو بعدين مش حبه، شوف حبه ورا حبه، حبه ورا حبه، ما خلونا اشي وصحتين يا شباب.